بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مستر مدحت مصطفى بدوي، كبير معلم الكيمياء بمدرسة العباسية الثانوية باسكندرية. هنتكلم النهاردة عن الصفة الفلزية والصفة الحامضية. العناصر في الجدول اللي قدامنا على الشمال بتبقى عناصر فلزية، على اليمين تبقى عناصر لا فلزية. المقطع اللي قدامنا بيبين الجدول. اللون الأخضر ده بيمثل أشباه الفلزات اللي هي بتبدأ بعنصر البورون والسيليكون والجرمانيوم والزرنيخ والأنتيمون والتليريوم والأسيتاتين في المجموعة السبعة. واللي في النص طبعا هنا بيفصل بين الفلزات واللا فلزات، اللي هو العناصر الانتقالية اللي هي تقع في وسط الجدول. بالنسبة لتدرج الصفة الفلزية، من الشمال لليمين الصفة الفلزية بتقل لغاية شبه الفلز، بعد كده يظهر اللا فلز الضعيف لغاية اللا فلز القوي. الصفة الحمضية مرتبطة بالصفة الفلزية والصفة اللافلزية. لو العنصر فلزي يبقى أكسيده قاعدي، لو العنصر لافلزي يبقى أكسيده حامضي، وبالتالي نفس التدرج. الصفة القاعدية بتقل من الشمال لليمين، والصفة الحمضية بتزيد. وفي النص في الدورة الثالثة هنلاقي في عنصر أكسيد متردد اللي هو أكسيد الألمنيوم. عندنا الأكاسيد اللافلزات هي أكاسيد حامضية بتدوب في الماء وبتدي حمض، زي ثاني أكسيد الكربون والكبريت والفوسفور. الأكاسيد الحامضية بتتفاعل مع قلوي زي CO2 بتتفاعل مع NaOH يديني ملح ومية. SO2 زائد NaOH يديني كبريتات صوديوم ومية. الأكاسيد القاعدية اللي هي أكاسيد الفلزات اللي بتقع على الشمال، زي أكسيد الصوديوم وأكسيد البوتاسيوم وأكسيد المغنيسيوم وأكسيد الكالسيوم، اللي هي بعضها يدوب في المية ويدي قلوي ويدي مجموعة OH. دي بتتفاعل مع الأحماض وتدي ملح المية، زي أكسيد الصوديوم Na2O زائد HCl يديني NaCl زائد مية. في أربع أكاسيد مترددة، هي أكسيد الألمنيوم وأكسيد الخرسين وأكسيد القصدير وثالث أكسيد الأنتيمون، لأن الأنتيمون ليه كمان خامس أكسيد الأنتيمون. فثالث أكسيد هو الأنتيمون هو المتردد. ده بيتفاعل مع الحمض وبيتفاعل مع القلوي زي ZnO بيتفاعل مع حمض الكبريتيك يدي ملح ومية، أو يتفاعل مع هيدروكسيد الصوديوم يدي برضه ملح ومية، خرسينات الصوديوم أو زنكات الصوديوم. بالنسبة للصفة الحامضية للأحماض الهيدروجينية اللي هي بتقع في مجموعة الهالوجينات اللي هي المجموعة ال17 أو المجموعة ال7 من فوق لتحت الصفة الحمضية بتزيد عكس الجدول في الأحماض الأكسجينية. ليه؟ بسبب كبر نصف القطر فيسهل التأين. هنلاقي إن ذرة اليود أكبر في نصف القطر، فسهل اللي هي تفقد الهيدروجين في حمض HI أو حمض الهيدرو يوديك. بعد كده عندنا ديت الصيغة الهيدروكسيلية للحمض، وإن بتمثل عدد ذرات الأكسجين الغير مرتبط بالهيدروجين، والأو اتش بتمثل عدد مجموعات الهيدروكسيل اللي ممكن نكتبها عن طريق ذرة الهيدروجين والأكسجين مع بعض اللي هي في الحمض. لو مثلنا الام بذرة عنصر وزادت قوة التجاذب من الأو والاتش، هيخرج الأو اتش وبالتالي تتأين كقلوي. لكن زادت قوة التجاذب بين الام والأو فهيخرج الاتش وبالتالي تتأين كحمض. لو الاتنين تساووا يتأين كمتردد، وبالتالي يبقى حسب نوع الوسط إذا كان حامضي أو قاعدي. الأحماض الأكسجينية زي حمض البيروكلوريك، حمض الكبريتيك، حمض الفوسفوريك، حمض الأورثو سيليكونيك. دي ممكن نطلع فيها مجموعات هيدروكسيل، واحدة أو اتنين أو تلاتة أو أربعة. ونطلع ال N اللي هي عدد مجموعات عدد ذرات الأكسجين، فبنطرح ال H من ال O. يعني حمض البيروكلوريك ال H ناقص 4O هيديني 3، يبقى عندي 3 ذرات أكسجين غير مرتبطة ومجموعة OH واحدة. بالنسبة لحمض الفوسفوريك في عندي 3H هتاخد 3O يبقى 3OH، ويفضل ذرة أكسجين واحدة غير مرتبطة، وبالتالي يبقى حمض ضعيف. لكن حمض البيروكلوريك يعتبر حمض قوي عشان فيه 3 ذرات أكسجين غير مرتبطة بالهيدروجين. حمض الأورثوسيليكونيك ضعيف جدا لأن مفيش أكسجين خالص غير مرتبط. كلامنا بصفة عامة بقى بالنسبة للخواص الجدول من الشمال لليمين في الدورات. بيقل نصف القطر، وبيقل برضو الصفة الفلزية والصفة القاعدية، وبيزيد جودة التأين والميل والسالبية والصفة الحامضية والصفة اللافلزية.
بالنسبة للدورة، بالنسبة للمجموعة بقى عكس الدورة. وعندنا هنا العناصر الجديدة اللي في الجدول اللي هي لغاية 118. آخر عنصر هو أوجنازيوم، ده عنصر خامل اللي هو عدد الذري 118، اللي هو بيمثل العنصر السابع في العناصر